واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وباحوال طيبة يا ربي امين. والمهم الخوت، القناة راه قناة الزواج على سنة الله ورسوله، وما تنساوش الخوت ديروا معنا ال like والاشتراك، ونحاولوا نوصلوا اي فيديو نوصلوا 1000 مشاهده ولا 1000 like. الله يجازيكم بالخير، كل واحد الله يسهل عليه، اي واحد ناوي شي حاجة الله يكمل عليه. حتى واحد في هذا الوقت ما عنده الحاجة مكموله، اللي عنده شي حاجة ضروري كتكون ناقصه حاجة اخرى. والمهم الخوت، القناة قناة الزواج على سنة الله ورسوله، وبلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. السلام عليكم. الاسم المستعار حكيمة، بيضاء البشرة، جميلة المظهر، السن 52 سنة، الوزن 57، طول 160، أبحث عن زوج يكون صالح ويخاف الله ويقدر المرأة ويكون في أوروبا، والله يسهل الجميع. أرجوكم لجادين فقط في الزواج، وشكرا لك أخي على هذا البرنامج وجزاك الله كل خيرا والسلام عليكم. رقم واتساب ديال الأخت حكيمة، يعني من دولة تركيا، يعني باغا شي واحد يكون من أوروبا، العمر ديالها 52 سنة. رقم واتساب ديال الأخت 0090 5 41 12 09 27 2. المهم هذا هو الرقم ديال الاخت، نعاودو نقول لكم 0090 54 11 20 92 72. والله يسهل عليك اختي حكيمة ويسهل على الجميع، والله يجيب لك شي واحد يكون جاد في الزواج وما باغيش يتفلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله من الجزائر، عمري 41 سنة، أسمر اللون، عامل في قطاع التعليم، متزوج ولدي أطفال، وأبحث عن زوجة ثانية ميسورة الحال، أقل من 27 سنة، وتكون جزائرية أو مغربية أو تونسية أو مسلمة، وأن تكون مقيمة في دول أوروبية أو كندا أو أي دولة. الرقم واتساب ديال الأخ عبد الله 0021 36 73 34 86 03. يعني الأخ باغي شي بنت يعني تكون العمر ديالها من 27 الفوق، وتكون من أي دولة أوروبية أو كندا أو أي دولة، ولا تكون مهم تكون مسلمة. الله يسهل عليك أخويا ويسهل الجميع. السلام عليكم أخي المحترم القدير على القناة، المجهودات ديالك. أنا الاسم ديالي المستعار رشيدة، عزباء، عمري 49 سنة، مستوى الدراسي الرابعة إعدادي، من المغرب. أنا أبحث عن راجل للزواج يكون مخلص ويكون طيب وجاد ويكون محترم ويصلي ويكون ناوي المعقول ويكون في أوروبا، ويكون العمر ديالو من 51 حتى 52 سنة، ويكون مطلق. الرقم واتساب ديال الأخت رشيدة غادي ديروا اللي في أوروبا، غادي يدير 212 07 22 02 32 55. والله يسهل عليك اختي رشيدة، والله يجيب لك شي ولد الناس يكون في أوروبا. وهذاك الفيديو اللي حطيت ديال هذيك الطبيعة ديال السعودية، هذاك الخوت رانا جربته على القناة، حيت ملي لحتو بالزربة تقبل في اليوتيوب وبالزربة تلاح، وملي كنحط هاد الاعلانات هادو حتى كيدوز هادشي في مراجعة، قال لك 7 ايام ولا 4 ايام هذا كيلوح الفيديوهات في اليوتيوب، يعني هذا كينشرهم. راه الفيديوهات رانا حاطهم لكم في القناة، ولكن راه ما كيتلاحوش ديك الساعة حتى كيدوزوا في المراجعة. وهداك الشيء ديال الطبيعة حطيته بالزربة داز. وهذا الشيء كاع اصحاب القنوات عندهم هذا المشكل هذا، حيت اخر العام اليوتيوب كيبدا يدير في ديك التحديثات ديالو الجديدة. والمهم الخوت كما قلنا رقم واتساب ديال الاخت رشيده 212 07 22 02 32 55. الله يسهل عليك اختي رشيده ويسهل على الجميع. السلام عليكم، انا السيد هشام من مدينة سطات بالمغرب، بالغ من العمر 26 سنة، اشتغل بائع متجول. راجل شغوف وطموح ويحب العمل، وأبحث عن زوجة صالحة من دولة الأوروبية. باغي الزواج يعني منها، ومن ثم أخذ إلى حيث هي توجد. الرقم واتساب 06 66 47 46 70. المهم الأخ من مدينة سطات، يعني باغي شي زوجة صالحة من دولة الأوروبية، يعني باغية الزواج منها ومن ثم أخذ إليها حيث هي توجد. يعني باغي شي وحدة تكون في أوروبا يعني وديه. المهم بحال هاد الوصفات. المهم الرقم واتساب ديال الأخ 06 66 47 46 70. الله يسهل عليك أخويا، والله يجيب لك شي بنت الناس اللي تديك إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ليلى من إسبانيا، العمر تاعي 44 سنة، طول متر 64، الوزن 74 كيلو، بيضاء البشرة، عازبة، أبحث عن شريك الحياة يكون معقول وتيخاف الله ويكون صادق، وهذا هو الرقم الواتساب تاعي. المهم رقم واتساب مغربي، حيت عارفين نتوما دابا الواتساب راه واخا تكون حتى في ميريكان الا بغيت تخدم النمره المغربيه راك تخدمها، حيت الواتساب ماشي مشكل، اي نمره كيخدمها. الرقم واتساب ديال الاخت ليلى 07 66 23 34 39. والله يسهل عليك اختي ليلى ويسهل الجميع. وما تنسوش الخوت، بعض المرات ماشي مشكل حتى لا حطينا لكم شي فيديو خارج الاطار يعني ديال الزواج، ماشي مشكل، حاولوا تدخلوا ليه، يعني راه غتعاونونا فيه الا دخلتوا ليه ودرتوا معنا ديك ال like. حيت انا دابا راه ما بقاش هادي يعني ما بقاش عندي حتى فايده في هاد الاعلانات اللي كنحط لكم والله، حيت اليوتيوب كما قلت لكم راه ما بقاش كما كان. راه اي فيديو دابا نقدر انا نصور فيديو نحطو لكم هنا ديال الطبيعه ولا شي حاجه تيتقبل بالزربه، يعني كيدوز. يعني حتى لا لحنا شي فيديو يعني خارج اطار ديال الزواج ماشي مشكل، دخلوا وديروا فيه like وشوفوه، حيت حتى كنلوح الفيديوهات ديال الزواج عاد كتدخلوا ليه كاملين، كتدخلوا ليه. وما لا حطيت شي فيديو يعني بعض المرات كنحط شي فيديو يعني يكون زوين ديال الطبيعه ولا شي حاجه، قليل اللي كيدخل يشوفو. علاش ما كيدخلوش يشوفوه؟ حيت ماشي ديال الزواج، حيت باغي بنادم غير، حيت تيكون بنادم باغي غير ديال الزواج. ماشي مشكل حتى لا حطينا لكم شي فيديو يعني خارج على الزواج ماشي مشكل، دخلوا تساعدوا معنا، ديروا فيه حتى هو ال like باش يطلع ويزيد. حيت هذاك، حيت دابا المشكله ملي كنحط لكم انا الفيديوهات ديال الزواج راه ما كيدوزش بالزربه اليوتيوب، راه قسما بالله حتى كيدوز المراجعه والقيامه وعاد كيتقبل عاد كيتلاح. راه هذا هو المشكل اللي ولا دابا. والمهم الخوت ما تنساوش ال like الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. like like like، والله يجازي كل واحد كيدير هذيك ال like.